السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبناء التلاميذ، بنات التلميذات، أتمنى أن تكونوا بخير. إذا مرحبا بكم في هذه السلسلة التي ننجز من خلالها مجموعة من الفروض في الرياضيات والفيزياء والفرنسية بالنسبة للسنوات الثلاث. إذا هذا هو الفرض الثاني في الدورة الأولى. إذا نبدأ على بركة الله. لو devoir surveiller numéro 2 semestre 1. إذا بالنسبة للسنة الأولى، هذا بالنسبة للسنة الأولى إعدادي. إذا عندنا مجموعة من التمارين، عندنا 3 تمارين. ليكزيرسيس 1 دي كومبليتي لو تابلو. إذا بتكمل أكمل هذا هذا الجدول. كتبين لك لو نومبر أ هو 1.2. إذا بيكتب لوبوزي ديالو. إذا لوبوزي ديالو هو المقابل ديالو. ثم عطينا لا ديستونس أ زيرو، يعني المسافة إلى الصفر. إذا بنكملوا هذا الطابلو. إذا حاولوا توقفوا نتوما الفيديو وتجاوبوا، تشوفوا كيفاش حنا جاوبنا على هذا التمرين. إذا كما ترون، إذا التمرين فيه 3 أسئلة، وثم تعطينا كومباري أون أوتيليزون انفيريور أو سوبيريور. ثم أون كونسيدير لا دغوات، عندنا واحد لا دغوات وبنا نعمرو هاد الطابلو. إذا ركزوا معايا مزيان. إذا الإجابة كما أجبنا نحن. إذا بتكتبوا نتوما بتكملوا الطابلو. عندنا لو نومبر هو 1.2. إذا هو الرقم هو 1.2. لوبوزي ديالو، إذا أي وقت ما عطاوك شي رقم تتكتب لوبوزي ديالو، المقابل ديالو في الإشارة. إلا كان هو موجب تتكتب سالب، إلا كان سالب تتكتب نتا موجب. إذا عندنا 1.2 تتكتب نتا موان 1.2. لا ديستونس ا زيرو، دائما لا ديستونس ا زيرو تتكون موجبة. إذا تتكون لا ديستونس يعني تكون موجبة، يكون بوزيتيف. إذا عندنا لا ديستونس ا زيرو اي بوزيتيف، عندنا 1.2. عندنا عطينا موان 0.6، بتكتب نتا لو نومبر سميتو لو نومبر هو 0.6 لأن هذا هو لوبوزي ديالو. ثم عندنا لا ديستونس ا زيرو هي 0.6. عطينا موان 4، بتكتب نتا 4 وبتكتب لا ديستونس ا زيرو 4. ثم عطينا 7، بتكتب موان 7 اي 7. اون كومبار ماتونو، يعني نقارنوا هاد الأعداد. لاحظوا جيدا. إذا بنقارنوا هاد الأعداد، بتشوفوا عندنا موان 7 بغينا نقارنوها مع 2.3. تنعرفوا أي نومبر نيجاتيف يتانفيغيور أ ان نومبر بوزيتيف. إذا هذا سالب وهذا موجب، إذا بنكتبوا انفيغيور. ثم عندنا هنا 0، هنا موان 120. إذا 0 اي سوبيريور أ موان 120. هنا صفر أكبر من ناقص أي رقم فيه سالب. ثم 23.8 بغينا نقارنو مع 12.5. 23 اي سوبيريور أ 12. إذا هذا بتكتبوا أكبر. ثم ناقص 1.11 مع ناقص 1.111. إذا هذا إلا زدنا صفر بتولي 110. إذا 110 ناقص 110 أكبر من ناقص 111. إذا هكذا بتكتبوا سوبيريور. ثم بنكتبوا اون كونسيدير لا دغوات غراديوي سويفونت. عندنا المستقيم المدرج اللي عندنا هو هنا. عطينا 0 سميتو 0 اي ا بي وهكذا. اذا بتكتبوا بحسب التدريجات. ملي كاينه التدريجه بين 0 اي هي 1، اذا بتكون ا هي 2 وهذه النقطه هي 3 وهذه 4 وهكذا. اذا وإلا رجعنا سميتو الجهه اليسار اغوش دو 0 ولا دو او بتكون نيجاتيف موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5. اذا قال هنا كومبليتي لو طابلو سويفون، يعني اون فا بلاسي لي بوين. قال لك يعني هاد لي بوين هنا بتكتب كل واحد لابسيس ديالو، يعني الاوفسول ديالو اللي يسمى. اذا عندنا ا جا هنا في هاد النقطه بتكتبوا ليه 2. 0 ولا او 0. اي فيها 1. بي وين نشوفوه في بي فين جات في 4. و سي كاينه في اتجاه اغوش دو او، هو تجي في موان 3 موان 1 موان 2 موان 3. ثم قال لك بلاسي لو بوين اكس ام. إذا لو بوين ام عنده لابسيس ديالو هو موان 5. إذا موان 5 يعني أنه بيكون أغوش دو 0. إذا بيكون هنا في هاد البلاصة ناقص 3 موان 3 موان 4 موان 5. اون باس مانتونون ليكزيرسيس 2. وغادي نشوفو ليكزيرسيس 2 اش يقول. ليكزيرسيس 2 دي كالكولي، يعني بتحسب هاد الأعداد هاد العمليات. عندنا 0.2 بلس موان 0.2 شحال بتعطينا. إذا مجموعة من العمليات بتوقفوا الفيديو وتحاولوا تجاوبوا نتوما على هاد العمليات اللي عندكم هنا. إذا هذه هي العمليات اللي عندنا.
إذا حاولوا نتوما توقفوا الفيديو وتجاوبوا، وديك الساعة تشوفوا كيفاش حنا جاوبنا على هاد التمرين. إذا التمرين الطريقة التي أجبنا بها عن التمرين هي هذه. تكتبوا نتوما 0.2 بلس موان 0.2. هذا الرقم زدناه على المقابل ديالو، بحال عندك 5 زدتها ناقص 5 صفر. 7 موان 7، إذا 7 ناقص 7 تعطينا 7 زائد 7، لأن ناقص تعطينا زائد، بتولي عندنا 14. عطينا 6 فوا موان 4، إذا الإشارة هي الأولانية، كاين ناقص هنا وهنا زائد بتعطينا موان، و 6 في 4 تنعرفوها 24. ثم عندنا 2 على بويسونس 4، 2 على بويسونس 4 يعني 2 في 2 4 المرات، تنجمعو كل 2 بوحدو مرة، 2 في 2 4، و 2 في 2 4، هي 4 في 4 تعطينا 16. On passe maintenant à cet exercice. Moins 8,1 plus 9 يعني ناقص 8.1 زائد 9 بتعطينا 0.9. هنا الصفر ناقص، إذا ناقص هي زائد بتعطينا 0 بلس 3 تعطينا 3. هنا موان 9 ملتيبلي باغ موان 7، أول حاجة تنديروها الإشارة، ناقص مضروب في ناقص ويعطينا زائد، بغينا نتخلصو منه بتعطينا 9 ب7 هي 63. هنا عندنا موان 3 على بويسونس 3 ولا او كوب، موان 3 او كوب هي موان 3 فوا موان 3 موان 3، ناقص 3 في ناقص 3 تعطينا 9، تتبقى لينا هاد الناقص بتعطينا إشارة ناقص، إذا 9 في 3 هي 27. اون باس مانتونو ا سيتي كيسيون. عندنا 14 زائد ناقص 17، إذا بتعطينا 14 ناقص 17، وناقص 17 هي اللي تغلب بتعطينا موان 3. هنا موان 4 موان 6.7، إذا كلهم يعني نيجاتيف، بتعطينا موان 4 موان 6.7 يبقى تعطينا موان 10.7. هنا موان 36 ديفيزي باغ موان 6، تنعرفو إلا كان عندنا في لا ديفيزيون ولا لو برودوي ولا الملتيبليكاسيون تكون عندنا موان تعطينا بلوس، إذا ناقص على ناقص تعطينا بلوس، تولي عندنا 36 ديفيزي باغ 6 هي 6. هنا 2.3 على بويسونس 1 يعني 2.3 مرة واحدة، إذا هي 2.3. هنا موان 3.2 بلس موان 1.2، إذا ناقص 3.2 ناقص 1.2 بتعطينا ناقص 4.4. اون باس مانتونو ا 19 موان 20 يعني 19 من نقسم على 20 تعطينا ناقص 1. ثم 12 مقسومة على ناقص 2 يعني بتعطينا ناقص، كاين الإشارة هي ناقص، و 12 على 2 هي 6. إذا موان 5 على بويسونس 0 يعني ناقص 5 على بويسونس 0 هي 1، يعني لأي رقم كيف ما كان النوع ديالو، حتى الصفر تيقولوا العلماء بأنه علماء الرياضيات بأنه أي رقم على بويسونس 0 هو 1، وكنبرهنا عليها في واحد التمرين في الفروض السابقة. On passe maintenant à l'exercice 2. La question 2, écrire sous la forme de 10 à la puissance n. إذا بنكتبوا على شكل بويسونس ديال n. إذا نشوفوا عندنا a est égal à 10 à la puissance 4 multiplié par 10 à la puissance 3. إذا يكون عندنا la multiplication entre les puissances وعندهم la même base، عندهم نفس هذه 10 وهذه 10 ولا 7 7، إذا تنكتبوا هذاك الرقم لا باز بحال وتنديروا لا بويسونس تنجمعوها ملي حكينا لا ملتيبليكاسيون، وتعطينا 10 على بويسونس 4 بلس 3 وهي 10 على بويسونس 7. هنا بي 10 على بويسونس 7 لو تو على بويسونس 2، نقدروا نديرو مباشرة 7 ملتيبلي باغ 2 هي 10 على بويسونس 7 ملتيبلي باغ 2، ولا نديرو مادام او كاري هي 10 على بويسونس 7 ملتيبلي باغ 10 على بويسونس 7 هي 10 على بويسونس 14. عندنا كذلك هنا سي تيغال 10 على بويسونس 3 لو تو او كوب هي 10 او كوب لو تو او كوب هي 10 على بويسونس 3 فوا 3، 3 في 3 بتعطينا 9، وهذه 10 على بويسونس 2 وتنجمعهم تعطينا 10 على بويسونس 9 بلس 2 هي 10 على بويسونس 11. عندنا دي 10 1000 ملتيبلي باغ 10 على بويسونس 2، 1000 تنعرفوا 1000 هي 10 على بويسونس 3 ملتيبلي باغ 10 على بويسونس 2 تتولي عندنا 10 على بويسونس 3 بلس 2 هي 10 على بويسونس 5. قالك هنا كومبليتي أكمل. هنا عندنا لا بويسونس و لو سين ديالها الإشارة ديالها، إذا هنا 3 على بويسونس 7 هنا هادي 3 بوزيتيف 7 بوزيتيف وسميتو و امبير ما تيهمش ملي تيكون هذاك اللي داخل تتكون لا باز بوزيتيف ما تيهمناش هذيك كيف ديرها الفوق، اذا بعطينا بلس اشاره بوزيتيف. هنا موان 15 على بويسونس 6، اذا ملي تيكون هذاك الشيء لا باز تكون نيجاتيف ولا بويسونس بير، ملي تيكون هذاك لا بويسونس
عدد زوجي يعني قابل للقسم على جوج تعطينا بوزيتيف، لأن أي رقم تنضربوه جوج مرات في نفسه تكون فيه إشارة ناقص، مثلا ناقص 5 في ناقص 5 تعطينا زائد، وهكذا. إذا موان زان، لاحظوا هنا موان زان لا بويسونس 3. هادي مادام هاد 6 عدد زوجي يقبل القسم على جوج تيولي هذا بوزيتيف، ولكن هاد 3 اللي سميتو عدد فردي إذا بتعطينا نيجاتيف. لأن إلا كتبنا ناقص 1 مضروب في ناقص 1 مضروب في ناقص 1 3 المرات، الناقص الأول مع ناقص الثاني تعطينا زائد، وتيبقى داك ناقص الثالث إذا تعطينا نيجاتيف. هنا كذلك لاحظوا هاد ناقص 15 أس 6، هاد ناقص راه خارجة على الأس، إذا بوحدة محسوب بوحدة، إذا 15 أس 6 فهي موجبة، ولكن الناقص يبقى سالب. إذا أون باس مانتونو أ ليكزيرسيس 3 تنشوفو اش يقول لينا. يمكن لكم توقفوا سميتو الفيديو وتجاوبوا على التمرين. قالك هنا سواء ا بي سي دي ان كاري، عندنا واحد المضلع اللي هو يعني مربع ا بي سي دي ان كاري كومبليتي. قالك هنا بتكمل بما يناسب، يعني عندنا ا يعني لا ضغوات ا بيربونديكولار ا دي، اذا عندنا ا واحد سميتو فينا ا دي هي هادي، هذا المستقيم ا دي متعامد مع واحد سميتو واحد المستقيم يمر من ا. شنو هو المستقيم الذي يمر من ا؟ هو بي، وتكتبوا ا بي بيربونديكولار ا دي. كذلك عفوا دي سي، هاد دي سي باراليل ا بي كيلك شوز يعني بي ا. ثم عندنا بي سي، ها هو بي سي ومع ا دي، اذا فهو باراليل. ثم قال لي كونستروير لو بوين اي ميليو دو سيغمون ا بي، بغيتي ترسم ولا بغيت تنشأ المنصف وسط هاد القطعة ا بي، اذا اما ديرها بالمسطرة ولا بسميتو بلا البيركار الكومبا، من الاحسن نستعملو هادي بالكومبا، وهاد الاخرى جي الميليو دي سيغمون نديرو بلا ضغوات. اذا نتوما مونطري كو اي ا ملي تنديرو ديك النقطة اي هنا وجي هنا بغينا نبينو بان اي ا تساوي جي ا. اذا الطريقة باش اجبناها كيفاش غادي تجاوبو نتوما، اذا بغيت تكتبو سواء سميتو راه مكتوب عندكم كومبليتي، بغيت كومبليتي هنا، اذا ا بي لا ضغوات ا بي فهي موازية للضغوات، عفوا ا بي بيربونديكولار ا دي يعني بيربونديكولار يعني متعامدة مع، هذا الرمز يعني متعامد. ثم دي سي، ها هي دي سي إلي باراليل ا بي، تزيد نتايا النقطة ا وهنا ا بي. ثم عندنا بي سي، بي سي اللي في الجنب فهي باراليل ا دي، بغيت تكتبو نتوما باراليل. هنا كونستروير لو بوين اي ميليو دو سيغمون ا بي، اذا بغيت تاخد نتا الكومبا ديالك بغيت دير الشوكة المرة الأولى هنا، وبغيت دير هاد الأخك الأول والأخك الثاني، ثم بغيت دير الشوكة المرة الثانية هنا، وبغيت دير الأخك الأول والثاني، وبغيت تاخد المسطرة ديالك وبغيت ترسم القطعة سميتو النقطة اللي بغيت تجي هنا في الوسط. اذا الخط اللي تيمر من هاد فين تيتلاقاو هاد لي زارك وبديرو هنا ويعطيك النقطة اي، هي اللي هاد اي هو الميليو ديال ا بي. ثم كذلك بالنسبة سميتو ا دي لو ميليو ديالو تقدر دير الكومبا ولا تقدر دير مثلا المسطرة تعبر شحال فيه من سنتيمتر، تقريبا 3.8، وتقسمها وتعطيك 1 شي حاجة وتلقاها. ثم هنا قالك مونطري كو اي ا ايتيغال جي ا، يبين لينا بان هاد المسافة من اي حتى ل ا تساوي من جي ل ا. اذا بغيت تكتب انت في الجواب ديالك ا بي سي دي ايت ان كاري، اذا هاد الشكل فهو مربع، اذا مادام مربع فالاضلاع ديالو متقايسة، اذا ا بي تساوي ا دي، ا بي تساوي ا دي. علاش اخترنا ا بي؟ لينا بغينا نخدمو بهم ا بي و ا دي، بغينا نخدمو بهم لينا عطونا ا، اذا ا بي تيقال ا دي. ثم كتبنا اي ميليو دو ا بي، اذا اي ميليو يعني وسط القطعة ا بي، اذا دونك اي ا المسافة من اي ا تتساوي المسافة ديال لو دومي ديال نصف ا بي، اذا اي ا تساوي ان دومي ا بي، النصف ديال ا بي. وتنعرفوا بان ا بي كي كتبنا هنا ا بي تساوي ا دي، اذا الى عوضنا ا بي ب ا دي تعطينا ان دومي ا دي. نفس الشيء بالنسبة لاسم الجي، هنا جي ميليو دو ا دي، اذا هاد جي فهي وسط ديال القطعة ا دي، دونك جي اي تيقال ان دومي ا دي، اذا تساوي ان دومي ا بي. اذا تلاحظوا بان هاد الشيء اللي كتبنا هنا اي ا تساوي ان دومي ا بي، وكاين جي ا تساوي ان دومي ا بي، اذا اي ا تساوي جي ا، دونك اي ا تيقال جي ا. وهكذا نكون اجبنا عن هذا الفرض. اتمنى ان تكونوا قد استفدتم. راجعوا الفرض مرة أخرى لعله يوضع أمامكم،
وتكونوا محظوظين. إذا نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله تعالى. دعمونا بالإعجاب والاشتراك والنشر مع الزملاء، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.